السلام عليكم الغزالات ديالي، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا الفيديو ديال هذا النهار. عرفت راسي طولت عليكم الغيبه، ولكن جيت لكم اليوم وما جيتش بيدي خاويين. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نزور واحد الصديقة عندها محل في الخبازات ديال لباس المحجبات. البنات عندها داكشي غزال وزوين، وانا راه عرفتها غير بالصدفه، قالت لي عليها صاحبتي، وغادي نمشي عندها هاد العشية ان شاء الله الرحمن الرحيم، وغادي نديكم معايا تشوفوا شنو عندها، الموديلات اللي عندها، الاثمنه كذلك، كلشي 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 البنات، كلشي ان شاء الله غادي تعرفوه مع هاد السيده. وسبحان الله العظيم عندها qualité واعرة وعندها اثمنه زوينه، وسبحان الله العظيم ما معروفاش نهائيا. وكيف ما عودتكم البنات، انا اي واحد كتكون عنده سلعه زوينة و qualité زوينة كيعجبني نمشي نصور عنده ونخليكم تعرفوا عليه وتعرفوا على المحل ديالو. فاللبسه ديالي ديال هذا النهار كانت هي هذه، لبست هاد العباءة كيف ما كتشوفوا بالصديفات حتى لتحت، جات فيها لاستيك في الكميمات، درت معها هاد الخمار هذا شفتوا كيفاش، ودرت صبيبات في الابيض، وغادي نهز معاها هاد الصويك هذا في الابيض اللي قالت البنات على حساب الشمس، ما كنحملش يدي سمارو. صافي هذه هي اللبسه ديالي شفتوا. يلا البنات خليكم معايا ان شاء الله الرحمن الرحيم حتى نوصل عندها ان شاء الله، وغادي نعاود نرجع معكم، ما تمشيو فين، وخليكم الفيديو باقي فيه كل شيء جميل. تلفات لي البنات الجملة شحال هادي ما هضرتش معكم، صافي دابا بديت كندخل ونخرج في الهضرة. يلا البنات خليكم معايا ما تمشيو فين، ان شاء الله نعاودو نتلاقاو عندها في المحل. السلام عليكم البنات، ها حنا وصلنا عند محل ام زهراء. المحل ديالها هو هذا، ها هو هذا. ها انتم البنات، بالنسبة للبنات اللي ساكنين في خبازات راه ساهله، غادي تجيو من الزنقة 36 راه هي كتلقاو en face معكم واحد ال rond-point، الشارع اللي en face مع ال rond-point مباشرة غادي تطلعوا معاه، غادي تلقاو هذا ال chantier هذا كيطلع البيرانزاران، المحل ديالها هو هذا. النعت باين وواضح وساهل بالنسبة للناس اللي غادي يجيو يزوروها اول مرة. فمرحبا بكم، الف مرحبا. ما شاء الله عندها لبسات زوينين، عندها موديلات زوينين. انا بعدا حمقني شخصيا، حمقني هادشي اللي عندها. غادي ندخلوا ان شاء الله باش نستكشفوا المحل كاملين ونتعرفوا على حسناء حياة، نتعرفوا على حياة، لان حتى انا البنات راه باش ما نكونش زعما حتى انا راني اول مرة غنزور المحل ديالها، لانه ما باينش، وتبارك الله عندها داكشي زوين وعندها داكشي ما شاء الله غزال، ولكن المحل جا كيف ما قلت لكم جا شوية مدرق، فجيت اليوم باش نخرجها للعلن. السلام عليكم اختي حياة، كي دايرة؟ بخير؟ لاباس عليك؟ امورك هانيه؟ كلشي مزيان؟ بارك الله فيك، بارك الله فيك، بارك الله فيك، بارك الله فيك اختي حياة. شرف لي انني زرتك وتعرفت على انسانه بحالك طيبة وحشوميه. البنات راه ما بغاش تهضر في الكاميرا. واخا اختي حياة غادي نديروا واحد الجولة في المحل ديالك، غادي تقولي لنا شنو هما les modèles اللي عندك، ومن طبيعة الحال كل موديل الالوان اللي فيه، les tailles اللي فيه والثمن. غنبداو بالموديل الاول، وهذا هو اللي عجبني بالنسبة لهذا الموديل. هذه عباءة جنات. عباءة جنات، يا سلام على الاسم. بعدا بالنسبة لهذا الموديل البنات كيف ما قلت لكم سميتو موديل جنات، كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي ب les plis. شوفوا البنات انا راني خياطة وكنعرف مزيان شنو هي البياسه السواقيه وشنو هي البياسه ماشي السواقيه. هاد الموديلات اللي غنصور لكم اليوم كاملين ماشي سواقين البنات، وانما مخدومين باتقان وبحرفيه، لان ما تقدرش تحط هاد الموديلات بحال هكا الا انسانه محترفه في الخياطة. شوفوا الكمام، ما كتلقاوش الكمام فيهم لاستيك، عكس الموديلات ديال الموديلات السواقيين كتلقاو الكمام فيهم لاستيك. باش يكون ال poignet chemisier، ياك حياة؟ poignet chemisier، كونوا على يقين ان اللي خدمته بحب، حيت اللي كيخدم السواقي البنات ما كيبقاش يفكر في ال poignet كي غيكون في ال col، كي غير كيخدم وكيخرج. شوفوا ال col كيفاش جا، ال col مفيني، انتم كتشوفوا، انا كنحاول نقرب لكم باش انتم تاخذوا فكرة. المهم هذا الموديل الاول حياة. بالنسبة للالوان اللي فيه الاسود، فيه الاسود وما شاء الله راه الوانات، فيه هذا الازرق ملكي البنات، غزال هذا اللون فن، وفيه الموف. وفيه الموف. كان دخلنا فيه الوينات بزاف وخرج صراحه. هاد الموديل كيتمشى لك بزاف، عرفتي علاش؟ لان فعلا موديل انيق. عاد ان شاء الله نعاودو فيه كميه. حنا غادي ندوزو الموديلات ومن بعد غادي تلبسوا باش يبانوا، اما تلبسهم الاخت ولا لبسيهم انت باش يبانوا ان شاء الله الرحمن الرحيم المتابعات كيفاش كيجيو هما ملبوسين. المانكا. صافي. واخا بالنسبة لهذا الموديل هذا قلنا فيه كيلبس les tailles كاملين، فيه كاع les tailles، ياك؟ بالنسبة للثمن ديالو؟ 250 درهم. واللي غادي يجي من طرف القناة غادي يكون عنده واحد نسبه ديال التخفيض لا باس بها. اللي غادي يقول لك انا من طرف هاجر ستايل، فضروري غتصايبي معاه في الثمن وغديري لهم واحد الثمن زوين تشجعيهم انهم يتعرفوا على المحل ديالك وانهم يجيو ان شاء الله يتقضاو عليك. صافي، واخا غندوزو لهذا الموديل اللي حمقني صراحة وعجبني، لا هو لا الالوان اللي فيه. الثوب ديالو في النوعية ديال الثوب هي نوعية التوب كنظن بريستيج، لا؟ لا. ماشي بريستيج، براده. من نوعية ممتازة، راه تقيسي بيديك غادي سميتو الثوب ديالو نازل. لا، التوب، شوفي التوب غزال، التوب غزال صراحه، التوب فن. غير حنا راه ما كناش كنصوروا بزاف صراحه. كاين في هذا اللونات بزاف. بالنسبة لهذا البنات كيجي على هذا الشكل، ها نتوما مع هذه القطعة على هذا الشكل هذا، والكمام كيجي فيهم واحد ال motif غزال. البنات المحبات الاناقه، محبات الطفوله، واحد ال motif زوين صراحة كيجي في الكمام، كيعجبوني انا هاد les motifs كيكونوا هكا. بالنسبة لهذا الالوان اللي فيها حياة. فيه هاد ال rose. فيه هاد ال saumon. فيه rose بارد. فيه bleu jean. بارد. واو، عرفتي هذا واعر، هاد اللون واعر، فيه الاسود. فيه الزرق ملكي. الازرق ملكي ديالو حتى هو غزال. فيه الشيبي. البنات بغيتكم تجيو كاملين تهجموا على محل حياة لان الالوان روعه، الالوان روعه، الالوان البنات الصيفية. شوفوا البنات، شوفوا على الوان كيفاش دايرة، وحق الله الا الوان ديال الصيف، الوان غزاله. وانا اللي كنقيس البنات الثوب راه ماشي براده deuxième، وانما براده الاصلي، هذا براده الاصلي لان انا كنقيس هذا الثوب ديالو، voilà هذا الثوب ديالو مكسيكو، ولكن الثوب نوعية ممتازة. ها انتم البنات الا رديتوا البال راه هو اللي لابسه حياة وهي اللي كتلبس. يعني ما شاء الله، يعني ما كيتكمش الثوب ديالو نازل. ما شاء الله غزاله البنات، وحق الله شي هذا الموديل حمقني، هذا الموديل ضروري غناخذ فيه وحده ان شاء الله. انا هذيك الوحدة اللي غادي ناخذ هي اللي غادي نقيس وغادي تشوفوني بها ان شاء الله وتشوفوا كيفاش كيجي ان شاء الله الرحمن الرحيم. مرحبا اختي حياة، شوفي انا مع اي وحده عندها المليح. المتتبعات ديالي عارفين هذه المسالة مزيان، انا ما كنمشيش نصور في شي بلاصة اللي فيها السواقي. ان شاء الله غيعجبهم الحال لاننا اصلا كنخدموا بالثواب. شوفي نوعية ممتازة الحمد لله. شفتي دابا شي حاجة عندي الا وال qualité ديالها مزيان. شفتي دابا في هذه اللحظة اللي انا كنصور انا فرحانة لانني لقيت عندك المليح صراحة، يعني بكل صراحة. كلهم كنخيطوهم من راسنا، يعني ما كنشريوش من الزنقة، كناخذ الثوب. يعني غتلبسي واحد الحاجة ما كايناش على برا الا لا كان التقليد، يعني شدها شي حد، ولكن الاصل خرج من عندك انت. Voilà البنات فهمتوا كيفاش شنو بغات تقول لكم، يعني غتلبسي شي حاجة اللي مثلا هاد ال motif هذا ديال الكمام انا ما شفتوش عند شي حد من قبل، يعني اول وحده غنشوفو عندها هي حياة. هاد ال motif شريت في العبايات حتى عييت، ولكن هذا ما عمرني ما شريت بحاله، باش تعرفوا انكم غتلبسوا شي حاجة اللي ما كايناش في السوق واللي نتوما اللي كتلبسوها اول خطره. Donc غندوزو للموديل الثالث واللي هو عبارة على فراشه شرعية او عباءه شرعية كما كتسميوها الاخوات. ما غاديش ندخل لكم في les détails ديال العباءة الشرعية لاننا حنا كاملين كنعرفوا ان احسن عباءه هي العباءة الشرعية. علاش؟ كتبقاي مرتاحة، حتى شي حاجة ما باينة، كتخرجي à l'aise، كتلبس sport و classe، فما غاديش راه هي محبوبه الجماهير. بالنسبة للالوان اللي فيها، الاخت حياة دارت لكم هاد التنسيقات ديال الفولار معاها، نتوما بغيتو تخليو هاد الفولار كتخليوه، بغيتو تاخذوا شي حاجة اللي كتناسب الاذواق ديالكم لكم الاختيار. غزالين غزالين البنات، عرفتوا البنات هاد اللون كيحمق هذا. شوية غامق في هذا الخرشوفي حتى هو طبقه مدرجة، فيها هاد الضرب ملكي، فيها هاد الرجبي، وفيها. شفتوا البنات، كتجي بهاد détail في الامام، كتجي على شكل bande فيها les boutons في الكمام. كيجيو الكمام ديالها على هذا الشكل هذا باش كتكون عمليه، يعني حتى في اللبسه ديالها. وبالنسبة للبسه البنات، راه انا غادي نلبسها لكم وغادي تشوفوا الثوب براده. شوفي، انا راني خديت عباءات في الثوب براده، ولكن راه ماشي هاد البراده هادي، راه البراده ال deuxième البنات، شوفوا. كاينه براده نوعية رقيقه، هذيك يعني دغيا كتمشي، وكاينه نوعية اللي كتكون مغلظة مرقيقه وفي نفس الوقت الثوب ديالها نازل، هذيك كتبقى هي البراده المزيانه. سمعتوا البنات؟ غير باش تعرفوا الفرق في الاثواب، راه كناخذوا عباءه بالثمن وكيكونوا دايرينها بثوب نوعية رديئه، وكتبقاي تلاحظي ان العباءة كتكمش، كتصبنيها كتكمش، ما يعني لما تصلحات ما تطلقش. راه كاينه البنات اثواب رائعه، ما كضطريش انك تصلحي العباءه، كتصبنيها، كتعلقيها، كتلبسيها. هاد العباءة اللي لابسه حاليا من الماكينه. من الماكينة نشفات لعندك. يعني صراحه. ما شاء الله، لان علاش؟ الثوب غزال. راه انا كنعرف في الثواب، انا كنعرف في الثوب، نقدر نقول لك الثوب غير من الشوفه ديال عيني، حيت اللي كيكون خيط كيكون كيعرف الثواب، ما يحتاج انه يسول ولا. ان شاء الله بحول الله. كنديروا جهدنا والكمال لله عز الله يوفقك اختي حياه، بالتوفيق ان شاء الله، وتكون الدخلة ديالي عليك دخله مباركة باذن الله. وربي شاهد جيت عندك بكل حب. فعلا حنا كنعاونوا بعضياتنا، هذا لا انكره، ولكن اقسم بالله الا جاية عندك بكل حب وباغه ان المحل ديالك يولي مشهور ومعروف ان شاء الله، ويتعرفوا عليك الاخوات ان شاء الله. في هذا الميدان قديم، ولكن كنا كنخدموا غير يعني كما كنقولوا غير مع ال clients وداك الشيء، وقلنا علاش زعما كاينه حتى حنايا ما شاء الله البنات، الاخت حياة راه متمكنة في الخياطة ما شاء الله عليها، وكتحط les modèles ديالها بيديها، وكتصمم les modèles ديالها بيديها. واي اخت بغات شي موديل تجي لعندها تقول لها بغيت هذا الموديل هذا، غتحطوا لكم خوه. راه الاخت حياة ما كتاخذش من برا، ما كتقداش من كازا. يكون في حدود الشرع. من طبيعة الحال. شوفوا البنات، قالت لكم اي موديل جبتوه تخيطوا لكم يكون في حدود الشرعي، يعني في حدود اللباس الشرعي. برافو عليك، برافو عليك، برافو عليك، صراحة ما عندي ما نقول والله. غادي ندوزو لهذا الموديل لانه كيحمقني وكيعجبني. ماشي مشكل، غنصوروا هاد الالوان اللي متوفرة. ان شاء الله غادي اللوينات، ولكن بالكريب ما شي حاجة زوينة وتتسمى ان شاء الله. غادي نعاود نرجع لعندك ان شاء الله ملي توجدي الالوان فيه وتوجدي موديلات اخرى، غنعاود نرجع وغنعاود نصور، لان شوفي كوني على يقين البنات غيطلبوا المزيد. فاش غيتفرجوا في هذا الفيديو غادي يطلبوا مازال المزيد، وحنا غادي نبقاو كل مرة نصوروا لهم ان شاء الله الرحمن الرحيم حتى يعرفوك مزيان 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 ان شاء الله. واخا، بالنسبة لهذا الموديل؟ هذا عباءه بميني خمار. هذه عباءه بميني خمار البنات، انتم كتشوفوا كيفاش كتجي، راه ما شاء الله العباءة بعدا غير العباءة بلا خمار راها كافيه ووافيه، يعني العباءة اصلا في حد ذاتها شرعية، الحمد لله، اللهم لك الحمد. وكيجي فوق منها هذا الخمار، والى لاحظتوا البنات ماشي خمار سواقي. الا رديتوا البال، الخمار السواقي كيكون مثلث من الامام وكيكون مثلث من الخلف. هذا لا، هذا داير من الامام ومثلث من الخلف، كتبقى حتى الاخت كتبقى مرتاحه، كتبقى مرتاحه. ان شاء الله يعني كنتي، ولكن يعني من ناحية الخياطة يعني ماشي حاجة اللي زوينة. ان شاء الله باذن الله. اي حاجة كنوقف عليها يعني بيديا. مزيان مزيان اختي حياة. شوفوا ما شاء الله، شوفوا البنات. من كلهم في مكسيكو. شوفوا البنات على موديل كيفاش داير. السمية غريبة ولكن لا ما غريباش، لا ما غريباش، غادي يحفظوها، يبقاو يقولوا الثوب مكسيكو. ولكن المهم كان ما شاء الله ما شاء الله، تي غزاله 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 حياة والله. الكميمات ما شاء الله البنات، زعما شنقول لكم، غزاله والله. يعني عريضة وشرعية. ما شاء الله. وحتى الثوب ديالها ما يجي ثقيل. ولكن مبرد مبرد. حيت كاين ثوبات اللي هما خفافين ولكن فيهم نسبه بوليستر ولا كتلبسيهم كتشعل فيك العافيه. تماما. هذا الثوب ديالها تماما. يعني ومنهم واحد الثوب انا كنت لبستو ديال براده، قسما بالله الا كما قلتي شعل فيا العافيه. يكون فيه نسبه هذا البوليستر. نسبه البوليستر طالعه. شوفوا ال marron البنات، يا سلام على هذا ال marron هذا، يا سلام، غزاله البنات والله القسم. ما كرهت نخرج ندير بوق نقول لكم اجيو تقداو عند حياة، عرفتي عند هذاك الشيء غزال. وحق الله ما حسيت بانني كنشوف بياسه طالعه، كتحسي انها تخيطات ليك يعني بواحد الاتقان وواحد الدقه، ما شاء الله عليك حياة. زعما صراحة الله يوفقك، الله يسهل عليك، والله يوفقك، والله يجعل هذه الخطوة ديالي عليك خطوة ديال الخير والبركة ان شاء الله باذن الله. غادي ندوزو البنات دابا الموديل، نبداو من هنا. الموديل المستورد وهو عبارة على عباءه طبقات كتجيب les strass. المناسبات ولا بلاتي حياة غنرجعوا لهذا، ما قلناش الثمن ديالو. حياة، بالنسبة للثمن شحال قلتي؟ هذه هي والفولار ديالها. بالنسبة انكم جيتوا من طرف، لا جيتوا من طرف هاجر، تبقى لكم ب 240 ما شاء الله، راه لا توب ولا. ها انتم البنات، عباءه غيدخلوا فيها اللوينات. عباءه شرعية غزاله فضفاضه، فيها جميع شروط الحجاب الشرعي. غتبقى لكم هي والفولار ب 240 درهم. البنات، هاد الثمن درت لكم حياة على ودي انني جيت لعندها، والبنات اللي غادي يجيو من طرفي كلهم غادي ياخذوها بهذا الثمن هذا ان شاء الله باذن الله. والعرض لا محدود، ياك حياه؟ لا محدود، نشجعوهم باش يجيو ان شاء الله بحول الله. دابا غادي نمشيو للعباءه المستورده، واللي هي عبارة على عباءه طبقات. هاد العباءة هذه فيها اللي فيها les strass وفيها اللي ما فيهاش. بالنسبة للبنات اللي فيها les strass، تقدروا تخليوها مثلا للمناسبات، تقدروا تخليوها هكا شي حاجه، يعني عندكم شي مناسبه، عندكم خطوبه، مهم كل وحده وشنو لاياش غتلبسها. بالنسبة للالوان اللي فيها، فيها الكرونه. فيها الكرونه، فيها هاد ال saumon اولا الاجوري. هاد الاجوري البنات جات simple، ما فيهاش les strass هادي. الاخوات اللي كيبغيو يلبسوها ويخرجوا بها. voilà، هادي ممكن تلبسيها وتخرجي بها، يعني حيت ما فيهاش les strass. عندها الشال ديالها وعندها حزيم، ممكن ديري او ممكن ما ديريش عاوتاني. فيها الاسود. فيها الاسود البنات كيف ما كتشوفوا. نشوف اختي حيد داك الاسود. هذا الاسود simple البنات، شفتوا كيفاش؟ يعني ممكن انك تخرجي بها. ممكن تخرجي بها. فيها صافي بلا ما نعذب، كنشد الالوان غير من هنا. ها انتم البنات، فيها هاد الكرونه اجوري، الاسود، الاخضر، فيها هاد الابيض غزال بالنسبة للعريسات والبنات هكا اللي مقبلين على الزواج. فيها الاسود ها هو ب les strass ها هو. فيها تقريبا كاع الالوان البنات، ها انتم شوفوا التلوينه كلها كاينه. يعني مستورده اصليه، يعني ماشي يعني ديال هنا يعني. مستورده من الامارات. وشوفوا البنات، هاد العباءة خذوها بعينكم مغمضه. الصديقة ديالي هي اللي كتجيبهم وهي اللي كتدخلهم، وانا عارفه مزيان علاش كنشكرها، لان الثوب مسلم الحر، ماشي داك مسلم اللي تلبسيه يبدا يتنسل ويبقى كيبقى يتشنتف وكيبقى غير بوحديتو. لا البنات، شوفوا عباءه فنه وحق الله، صبن ورد، غزاله. ها انتم ما تحتاجوش كاع لا تصلحوها لا حتى شي حاجه، كتطلق غير بوحديتها، غير كتعلق كتطلق. شفتوا الالوان؟ ها انتم الالوان اللي فيها. بالنسبة للثمن حياه؟ هي الثمن ديالها كاين اللي كيخرجها ب 500، بالنسبة لنا حنايا كنخرجوها ب 430 درهم، يعني مخفضين فيها، دايرين فيها تخفيض من الاصل ديالها. البنات، 430 درهم، ثمن رائع وممتاز. راه غتلقاوها ب 450 وغتلقاوها ب 500 درهم. حياة دارت لكم تخفيض دابا من ال départ، صالح الى غاية لا محدود. خذ وحده ليك وحده اللي عزيز عليك. مرحبا بكم البنات. 30 درهم راه ثمن مناسب، وجبنا فيهم الحمد لله. وتباعوا الحمد لله، اللهم لك الحمد، الحمد لله. ندوزو للموديل الثاني واللي هو عباءه. لؤلؤه مسمينها. لؤلؤه، حتى هي راه لؤلؤه. شوفي البيض في داك الازرق royal، النيس راها لؤلؤه. التصميم ديالك؟ يعني خياطتي. خياطتك، ما شاء الله، لان عرفتي سولتك، متقنه. كاين اتقان في الخياطه. شوفوا البنات، الاغلبية ديال العباءات اللي كتكون deux pièces، شنو كنلاحظ؟ كنلاحظ ان هاد الباندا هادي اللي دابا نتوما كتشوفوا كيفاش هابطة ومطلوقه، كنلاحظ انها مشكرفه، بمعنى ان الخياطة ملي كتكون كتخيط كتكون كتجر الثوب، كتكرز الثوب، او الكانيت كيكون عندها ماشي هو هذاك، فكتجي هاد الباندا هادي كلها مزيره مشكرفه. شوفوا كيفاش مطلوقه، شوفوا شوفوا انتم، شوفوا باش تعرفوني ليش كنهضر. شوفوا البنات، السواقي راه باين والخدمة ديال la haute couture راه باينه. الثوب مخدومة في البراده. الثوب براده. وبالنسبة لهاد الدخلاني؟ يعني النجم الفاخر. النجم الفاخر. راه معروف كي داير. شوفوا، عرفتي احسن ما درتي لها نصكم، لان داك هكا كتعذب. لا لا، كنا نديرو لهم نصكم. صراحة احسن حاجه. يعني شي حاجه، ولكن بعض المرات على حسب، كيكون على حسب الطلب ديال ال client. واخا. بالنسبة للالوان اللي فيها حياة، فيها الازرق ملكي، فيها هاد ال bleu، حتى هو bleu، نقولوا bleu، فيها هاد ال rose. قبطي هكا حيت غيبغيو يشوفوا الالوان هكا مطلوقه. شوفوا البنات، فيها هاد le rose وهاد le beige، والله حتى فنين. عرفتي هذا واحد التنسيق خطير، وديري ليه سويك في البيض وصبيبيط في البيض، يا سلام. ها نتوما ها الالوان اللي فيها، نتوما شفتوا الموديل كيفاش داير. فيها هاد الكاشيري، فيها هاد ال rose، الخضيضر، الموف، تقريبا كاع الالوان، كاع الالوان. بالنسبة للثمن حياة؟ كنخرجوها ب 330 درهم. ما تقوليش لي كتخرجوا، قولي لي بشحال غتحسبيها المتتبعات ديالي. بالنسبة للمتتبعات ديالك ان شاء الله نخرجوها ب 300. هي الاصل اللي واخدها من عندنا، راه منين يسمع الفيديو راه غيعرف بانه واخدها ب 330 درهم، ولكن ان شاء الله يا ربي بالنسبة اللي جا من طرفي واللي جا من طرف القناة البنات غتاخذها ب 300 درهم. تخيلوا. كتاخذوا qualité، توب غزال، تحتاني غزال و demi-manche، ماشي حتى هكا غوب ياك، و deux pièces ب 300 درهم. غير اللي ما بغاتش تكسى، والسميطه ديالها الا بغيتي تحسبيها ولا الا كنتي غادا لشي مناسبه. وغادي ندوزو للموديل اللي كان كيحسابني البنات من كثر الدقة ديالو والاتقان ديالو في الخياطة، كان كيحسابني انه مستورد، فاذا بي اصدم واصعق انه صنع محلي، خياطة ديال حياة. ما شاء الله عليك حياة، والله ابهرتيني صراحة، ما شاء الله عليك. موديل البنات اكثر من رائع، شوفوا كيفاش داير. توب من توب بندى القطري، ندى القطري، النوعية ممتازة، النوعية الممتازة. العباءة شوفوا قداش البنات، العباءة ماشي cloche، robe. شوفوا العباءة قداش ما شاء الله. كتجي بهذا ال motif هذا، كتجي بالطريزات في الكمام، كتجي على هذا الشكل في الطريزات. شوفوا البنات، شوفوا الروعة، شوفوا ما شاء الله. زعما الشال ديالها حتى هو كيجي فيه الطرزه باش كتلبسي شي حاجة اللي مناسقه. والله البنات الا قلت لها واش هادو مستوردين، انا راني كنقطع وكنسول عاد كنرجع معاكم. سولتها قلت لها واش مستوردين، قالت لي لا، خياطة ديالنا وحنا اللي مخيطينهم. زعما صراحة تبارك الله عليك، والله العظيم انت فعلا تستحقي انك تخرجي، زعما تستحقي انك تشهري ديال بصح. الله يسخر لك والله العظيم، زعما قمة في الاتقان. وشوفوا البنات اللي عجبني في حياة قمة في التواضع، ما شاء الله عليك حياة والله العظيم. بالنسبة الاشكال اللي فيهم، فيها هذا الشكل هذا اللي صورت لكم، فيها هذا جات فيه طريزه غير في اليد، هنا ما كاين والو، جا simple تماما. بالنسبة للموديلات الاخرين كلهم وقيلا الا هذه، كلهم بحال داك الاول، كتختلف غير الطرزه، ماشي الطرزه، كتختلف غير اللون ديال الطرزه واللون ديال ديك الباندا. بالنسبة لي ما كيبغيش هذاك الكلوش بزاف تماما. نعم واخا داك الكلوش راه كيجي زوين، شفتوا كيفاش؟ حيت كاين كيجيو عندنا كلينات كيقول لك ما بغيتش، حيت حنا كنخدموا الكلوش بزاف. كديروا الكلوش. ما تخدميش لينا، حاولي تخدمينا شوية فعلا. ولكن بالنسبة لي بغيت نوضح، حيت انا ملي كنقول كلوش راه كنقصد فيه الكلوش الاصلي، يعني ماشي الكلوش اللي الكلوش ديال 3 متر على 3 متر ونص، يعني الكلوش الاصلي. وان شاء الله انا نوريها لكم في عباءه اميره باش تفهموا الهضرة. الا حتى من ناحية الصايه بالخمار راه تكون يعني كلوش الاصلي. يلا انا كنوريكم الزواقات اللي فيها وكل واحد يختار. انا عجبتني هذه صراحة، عجبني هاد الطرز لانه simple، واحد ال rose مع الكحل، شي حاجة زوينة. فيه الكراميل وفيه هاد اللون، واحد اللون باقي عاد كيوجد فيه rose بيض. ان شاء الله ان شاء الله. شحال الثمن اختي حياة بالنسبة لهاد العباءة؟ هذه كنا كنخرجوها ب 430 درهم. تستاهل صراحة، تستاهل. بالنسبة لي جا من الطرف ديالك خلينا لك 400 درهم بالنسبة اللي جا من طرف القناة، 400 درهم البنات. ولكن شوفوا البنات، انا بغيتكم غير تجيو قيسوها لبسوها وعاد عطيو رايكم، ما تسمعوش دابا الثمن وتقولوا بزاف، لا غير اجيو وقيسوها وديك الساعة تحكموا. راه غزاله، انا راه سطاتني هاد العباية، غنبقى لاصقه لكم هنايا في هاد العباية. لا صافي غادي نمشي لحاجة اخرى. واخا اختي حسنه غادي ندوزو لهذا الموديل وغنختموا به ان شاء الله الرحمن الرحيم، حيت راه مازال عندك ما يتصور، وانا ما بغيتش نحرق المراحل كلها، بغيت نخلي مفاجات الفيديوهات الجاية ان شاء الله باذن الله. فغادي ندوزو لاخر موديل اللي هو هذا، عباءه اميره وكتلبسها كل اميره. اميره يا اميره، شوفي باش نشرح لك. سعداتك يا اميره اللي غتلبسي هاد العباءة. شوفوا البنات، شوفوا العباءة ما شاء الله، شوفوا القصة، شوفوا القصة. خليك هكاك حياة، شوفوا شفتوا الكلوش كيفاش غادا. هذه هي الكلوش ديال بصح. لا، حنا من قلت لك انا ملي كنقول. شوفوا، انا ملي كنقول كلوش كنعرف الكلوش خصها تهبط من الصدر. اه لا، الكلوش الاصل. اما الكلوش اللي كتهبط من الخصر، انا بالنسبة ليا ماشي لا، كلوش. كتهود من هنا. خصها تهبط من هنا. خصها تهبط من هنا، من التركيز تهبط كلها كلوش. ان شاء الله غيدخلوا فيها كاع الالوان ديالها ان شاء الله، غير مع كانت الاستراحة ديال العيد وهاد نديرو الخدمه. ما شاء الله. ان شاء الله يا ربي. بالنسبة للاخوات اللي بغاو راه داخلين. بالنسبة لهذه راه كتلبس كاع الطايات حيت هي اصلا كلوش. هي اصلا كلوش، يعني كاع الطايات غادي يلبسوها. قلتي الالوان كلهم غيكونوا متوفرين فيها. وكاين هذا الخضر وكاين الموف وكاين ال bleu ciel والاسود على ما اظن، ياك؟ الاسود اهو. مزيان، وراه غير دابا راه كاين عندك الالوان تقريبا كاملين، ما شاء الله اللهم بارك. راه هادو هما الالوان. يعني راه بالنسبة للثمن حيد ديال هادي؟ هادو كنخرجوهم ب 200 و 270، 260. بالنسبة الثمن ديالهم غنخليه على الطرف ديالك 250 درهم. 250 البنات والله. خدومة من ناحية الثوب، نسيت ما وضحتش، الثوب بنادى القطري. حنا كنخدموا اما بنادى القطري، كنخدموا بريحانه اصيل، الجودة الاولى راه معروفه. كنخدموا بالبراده وكنخدموا بالنجم من ناحية اللبسه بالصايه، ولكن راه كتكون الصايه واللبسه ديالها راه ال double cloche بحال كي شتي دابا بحال. تماما، فهمتك. ما شاء الله حياة، ما شاء الله عليك. انا بعدا حمقتيني، انا سطاوني الموديلات اللي عندك. دابا البنات غادي نقطع معكم، غنلبس لكم واحد الموديل عجبني وكنظن غادي ناخذو، غادي نلبسو لكم وغادي نصوروا لكم وغتشوفوا الموديل كيفاش جا، وان شاء الله كما قلت لكم يكون قدامنا على هذا المحل قدام الخير والربح والتيسير والبركة والرزق. بالنسبة للعنوان ديال حياة راني صورته لكم قبيله، مازال غنحط لكم العنوان في صندوق الوصف مع رقم الهاتف ديال حياه. اي حاجة احتاجيتوها او بغيتوها او بغيتو تسولوا عليها تواصلوا مع حياه، راها انسانه طيبة وكتجاوب وغادي تجاوبكم وغادي تجاوبكم على الاستفسارات ديالكم كامله. ما ترددوش البنات انكم تواصلوا معها وغتاخذوا شي حاجة اللي زوينة وغتلبسوها بوجهكم احمر، يعني شي حاجة اللي ما دايراش في السوق وشي توب اللي ما دايرش في السوق ابدا. ويكفي انكم كتاخذوا توب رائع، جوده ممتازه. يلا البنات خليكم معايا، غادي نلبس واحد الموديل من الموديلات اللي عجبوني وغادي نرجع معاكم باش تشوفوا كيفاش كيجي. ها انتم البنات شوفوا، ها هو الموديل لبستو، ها انتم شوفوا العرض ما شاء الله، شوفوا العرض، شوفوا العباءة كيفاش كتبان غزاله وحق الله. عرفتي حمقاتني هاد العباءه. درت معاها فولار في الابيض، نتوما تقدروا ديروا معاها اي فولار. المهم انا اختاريت الابيض لانني جيت لابسه صبيبط في الابيض، سويك في الابيض، فدرت معها الابيض باش يجي التنسيق زوين وباش تبان لكم زوينه. هانتوما شوفوا البنات، شوفوا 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 ما شاء الله. شوفي ملي كتكوني كتمشي كيفاش كتحسي بانك يعني صراحة زوين. ما بقى عندي ما نزيد نقول. ها انتوما شفتوا البنات كيفاش. مرحبا بكم والف الف مرحبا. شو داك ال motif ديال اليد كيفاش كيجي زوين. صراحة ما عمرني ما ارتحيت في شي عباءه بحال هكا، عجبتني بزاف هاد العباءة هادي وان شاء الله هي اللي غادي ناخذ. يلا البنات ما بقى لي دابا الا نقول لكم خليت لكم الراحة والتيسير وراحة البال، وان شاء الله يعجبكم الفيديو ديالي كيف ما كيعجبكم كاع الفيديوهات اللي كنحط لكم. نتمنى فيكم تزوروا محل ام الزهراء، هو هذا كما قلت لكم. une fois توصلوا للخبازات غتسولوا بنات الخبازات، خلاص راه غادي يكونوا عارفين. بنات قنيطره اللي بعد على الخبازه غادي تسولوا على الزنقة 36 من التحت راه كاينه لهيه، غادي تجيو معاها نيشان، غتخرجوا غتلقاو rond-point، غتطلعوا مع ال rond-point، المحل ديالها هو هذا، راه باين البنات، محل باين. واللي ما عرفتش العنوان تواصل معايا في التعاليق او اتصل بالاخت حسناء حياة، ما عرفت مالي مع حسناء. تواصلوا مع الاخت حياة، هي غادي تقولها النعت ان شاء الله، او لا كتبوا لي في التعاليق العنوان وانا غادي ان شاء الله غادي تسول غير على متجر ام الزهراء. شوفوا البنات قالت لكم منين توصلوا للزنقه 36 وتوصلوا ال rond-point غتسولوا على متجر ام الزهراء، راه باين ومعروف وكلشي كيعرفوه. حبيباتي الغاليات خليت لكم الراحة وتهلاو ليا في راسكم، وان شاء الله غادي نتلاقاو في فيديو اخر ايضا عند متجر الزهراء باش نكملوا الموديلات اللي باقيين، لان ما صورتش لكم كلشي باش ما يجيكمش الفيديو طويل وتملوا. فالى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.